وشي ناس اصاحبي وعندهم الفهامه بوحدو. هو اشوف شو دوك الماركات ديال المغرب كاملين، سونطرال، الجوده، الشرقي، الممتاز، شوف كاع الماركات ديال المغرب راه سلعه وحده، بلا ما تبقى تقول لا لا هذه الاخرى، لا هذه لا ما ناخذهاش لولدي الصغير غضرو، لا هذه غدير ليه. الا ما كنتيش غتاخذ ليه ما تاخذ ليه والو، ربي على داكشي ديال الدار تحلب ليه البقرة انت راسك وشربها ليه. اصاحبي الراجل واقف مع البنت باق صغير عينيها وهي وجهها كامل ولا كامل ما بالدموع بالخنونه، اش كتبكي ليه؟ كتشير ليه على مع داناب ولا ريبي، وهو شنو هز ليها؟ هز لها بحال دانابو ديال الشوكولاط، ما عرفتش شنو سميتو، حتى هو ديال الجودة مع السونطرال وحده فيهم. مازال تقنعني الا هي باغا مناضه تتبكي لك عليها وانت ما بغيتيش تعطيها مناضه تضرها ولا شي حاجة. عصير بحال رايبي، بحال جيبي، بحال مفيد، بحال كلشي. ولاش انت تتعلق تقول لها هادو لا، وهي تتبكي ربي الخلق وتقول لها هادو لا؟ حيد من راسك ديك العقلية ديال لا هذا غيضر هذا ما غيضر، كلشي كيضر صافي.